مساء الخير من برنامج بسمات وطن. من أسبوع لليوم الحدث هو ليبيا، وحاكم ليبيا العقيد معمر القذافي عجزت القواميس عن وصفه بلقب مناسب، فشو ما قلنا عن معمر القذافي بيكون صح. أهلا وسهلا بالعقيد معمر القذافي. يي حضرة العقيد وينك؟ هنا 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 هنا. طب شو جابك لخلفي؟ يعني احتياطات أمنية. يعني ما دام القادر هذا عنده اولاد يجيبوا لي يعملها هذا. حلوب تعالي احرسيني. حلوب جايب معك ناقة على استوديو؟ ما دام القادر هذا عنده اولاد هذا. حلوب واحدة من حراسي. يا هلا يا هلا بحلوب يا هلا. المعروف عنك انك ما عندك حرس الا بنات وبتنقيهم عذارى، ليش؟ ما هذا الفتيات العذارى فتيات مخلصات، اختارهن ادربهن واخرجهم حارسات قبضيات، لكن مش عذارى، وهذا حلو. طيب، يحكى عن صداقة متينة بينك وبين رئيس الوزراء الإيطالي سيلفيو برلسكوني، صحيح؟ برلسكوني يعني هم شريتي. اها، طيب وشو القاسم المشترك بينك وبينه؟ شو اللي بيجمعك فيه؟ العذارى، نتبادل العذارى. حلو، تشوف رأيك برلسكوني. طيب رح نحكي بعد شوي عن الثورة بليبيا وكيف قمعت الشعب الليبي. هرستهم، شويتهم مشاوي. أريد أن أغني أغنية. إيه okay رح تغني، ولكن بعد شوي. خلي بسمات وطن مع ضيفنا العقيد معمر القذافي. نتكلم الحين؟ اي نعم. حلو، انهضي انهضي احرسيني. خبرنا ليش قمعت الثورة الليبية بهالطريقة المتوحشة؟ يعني ما دام القادر عندي ولا المنطق. الثورة، كلمة ثورة ماذا تعني؟ ايه ماذا تعني؟ الثورة هي مؤنث الثور، إذا ذبح الثورة والثوار حلال تماما زي ما نذبح الثور. انت بتاكلين لحم ثور؟ طيب معمر القذائف، عفوا معمر القذافي، ليش فزعت هالقد بالثوار؟ يعني ولا زعيم عربي أجرم على شعبه مثل ما أنت أجرمت. غضبت، وأنا الحين أغضب من وجهي أهرب. طيب من شو غضبت هالقد؟ من الأحذية، ضربوا صوري بالأحذية. طب ما حسني مبارك وزين العابدين بن علي ضربوا لهم صورهم بالأحذية، ولكن ما أبادوا شعبهم مثل ما أنت عملت. يعني ما دام القدرة الماركات، الشعب الليبي كله يعرف أنني أفضل الماركات الإيطالية للأحذية، فقاموا وضربوني بالأحذية made in China وتايوان. بأحذية إيطالية، يعني ما كنت استعملت ضدهم الطيران والدبابات؟ لا، الحذاء الإيطالي على راسي، برلسكوني على راسي، لكن صيني والله لأبيدهم. إيمتى أغني؟ رح تغني، ولكن بدنا نذكر المشاهدين بآخر بسمات وطن رح تسمعوا أغنية لمعمر القذافي بخبر فيها شو عم يعمل بشعبه بليبيا. يعني ما نغني للحين؟ لا بعد شوي. حلو حلو، انزلي انزلي، يلا انزلي. لا لا. عقيد معمر، مين بيكون هالطفل؟ هذا جيل الثورة، جيل القذافي، جيل الحب والسلام. وشو اسمه من غير شر؟ اسمه مصاص الدم. اف، مصاص الدم هيدا الطفل؟ وش اسميه لك؟ رورو او فوفو؟ طيب لو كانت بنت شو كنت سميتها؟ الولد مصاص والبنت مالطا. شو؟ مالطا اقرب دولة اوروبية على ليبيا. حلو، بتعرف مالطا. طيب معمر القذافي معقول تستسلم للثوار بليبيا؟ استسلم؟ ما دام القذافي معقول تحكي لي هيك؟ انا يا فتاة يعني ما تقول مرسل، مرسل من الله، الله ارسلني لاخلص الشعوب التي تعاني. معقول الله يقول لك تقتل الناس؟ الله قال لي ريحهم، اختار الاسلوب المناسب وريحهم، فانا لقيت انه لحتى يرتاحوا مني لازم اقتلهم، اذا ماتوا ما يعودوا مزعوجين مني. وفي عدد محدد مطلوب تريحوا منك؟ نعم، الشعب الليبي 6 ملايين، وانا اريد ان اريح منهم 6 ملايين ما عدا حلوب واخواتها. تقبرني حلوب. اغني انا حلوب. يلا بعد شوي بنسمع اغنيتك الرائعه. عقيد معمر وينك؟ هنا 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 هنا، انا وحلوب عم بعمل دوره تدريبيه، عم درب حلوب على المواجهه. حلو، صار وقت اغنيتك، بتسمعنا؟ طبعا، انا وحلوب، وشكرا لك يا سيدة حلوب. انا باميلا مش حلوب. كل امرأة على الارض يا حلوب. تسلم. يلا يلا امشي امشي امشي، يلا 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 يلا. باي. معمر وبياخذوا بلاب، يدعوا ما يصيب الغضب. يدعو ما يصيب الغضب، يقصف على شعبه بالميل سبب أو بلا سبب. يا معمر آه، يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيقضوا بلهب، معمر وكتابي أخضر وعشعبي عم تعنطر، معمر وكتابي أخضر وعشعبي عم بتعنطر، لاني مبارك ولا شيء باقي عالكرسي مسمار. يا معمر ايوه يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيقضوا بلهب. يعني شو يعني لا نقصف شعبيه بالمراج مشوية ملحمي عالصاج، بقصف شعبيه بالمراج مشوية ملحمي عالصاج، ولو نزلوا حتيجوا ضدي اذبحهم مثل الدجاج. يا معمر آه، يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيقضوا لهب. يعني نحن بندافع، اللي بيحب معمر قذافي يفتح الشارع. معمر عخيمة وجمال وحارسة آيات الجمال، معمر عخيمة وجمال وحارسة آيات جمال، مجد الدنيا بيدي بشرول وحلوات ومال. يا معمر آه، يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيقضوا بلهب. حد يشوف الناقة، الناقة وين الناقة؟ يا جماعة الناقة. قائد ثورة مش رئيس يعني تمساح وبوكيس، قائد ثورة مش رئيس يعني تمساح وبوكيس، زحفن زحفن والفاتح دستوري بتاع سد عيس. يا معمر آه، يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيقضوا بلهب، معمر وبيقضوا بلهب، ادعوا ما يصيب الغضب، معمر وبيقضوا بلهب، ادعوا ما يصيب الغضب، بيقصف على شعبه باليمين سبب او بلا سبب. يا معمر آه، يا معمر آه، ميم وعين وميم وراه معمر وبيكتب لها. لبن الناقة، ابغى لبن الناقة. لا.